حسن مسعود لا تغضي بعادي المواتر لا تغرك في مشرادي كل موتر لعب بوش وانت شوف الا مع الوادي غبار وانت شوف الا مع الوادي غبار كل موتر لعب بوش ما تشوف الا مع الوادي غبار القيادي واقف جنبه قيادي والبعض عنده تامل واعتمادي يبلش العقل بلوش ليش ما ياخذ من امثاله عباره القطع عادي والجيوب اللي تطمر كل وادي ضيعوا فيها القروش ما تفيد انفرماله تف الغمر ما تفيد انفرماله تف الغمر القطارك بالبوضع غير عادي والجيوب اللي تطمر كل وادي ضيعوا فيها القروش لم تفيد انفرماله تف الغمر لم تفيد انفرماله انصر يبنى ولا قوة العمادي والتجر تسعى لتحسين اقتصادي حاشا والمحصول حوش يا خسارة من خسر ناتج ثماره عزم عند الليل واحكم باجتهادي وهب مشعار في سجن انفرادي والحراسة من جيوش ومنع الزوار من باب الزيارة هاجم من ذا الليل واحكم باجتهادي وهب مشعار في سجن انفرادي والحراسة من جيوش وابناع الزوار من باب الزيارة البحر فيه ظهور وارتدادي والذي يسبح من البحر والذي يسبح يقول البحر هادي غش معقول غشوش كان يكفيه من الموج الإشارة وارتدادي والذي يسبح يقول البحر هادي غش معقول غشوش كان يكفيه من الموج الإشارة يا ابن جابر جيت من طور برادي ودي اعلمك عن هجرة مرادي قبل طلان النعوش علم الشايب يوقف الإشارة يا ابن جابر جيت من طور برادي ودي اعلمك عن هجرة مرادي قبل طلان النعوش علم الشايب يوقف الإشارة علم الشايب ما سنعت في درب التقادي صدق الدعمي مطب وانتقادي لكن الطيف النحوش لا يفرق بين ثمنه من عشاره ابن جابر جيت من طور برادي قادي اعلمك عن هجرة مراد قبل طلع النحوش علم الشايب يوقف بالاشاره كل ما سمعت في درب التقادي صدق الدني مقدر وانتقادي لكن الطيف النعوش لا يفرق بين ثمنه من عشاره نعرف البلجيك من قدح الزنادي فلق الجرفان ويطيح مرادي نقش المحجان قوش والبطل يدري ببارده وناره البطل يدري ببارده وناره فلق الجرفان ويهدى المرادي نقش المحجان قوش والبطل يدري ببارده وناره ما يموت الا الحجار اللي جمادي وانا عندي نازر من طيف جادي ما بنام ابن العشوش عايش في باديه ولا حضاره نقش المحجان قوش والبكه يغني ببارده ونار ما يموت الا الحجار اللي جمادي وانا عندي نازر بن طيف جادي اما بنا مبنى عشوش عايش في البدر ولا حضار يدري ببارده ونار قد سمعنا عبر موجة الروادي عن قرار الخنقرس بين العبادي
ليس ينفع للوحوش عقب رب الخلق ينشد عن قراره نعرف ان السيف يشهر بالحدادي كم راجع من خوفه اطراف الحدادي دوش اللي ما يدوش من حديد الهند قر الله قراره الزمان عبر يوجد الروادي عن قرار الكنجلس بين العباد ليس يبقى للوحوش عقد رب الكون ينشد عن قرار اعرف ان السيف يشهر بالحدادي من رجع من خوفه اطراف الحدادي دوش اللي ما يدوش من حديد الهند قر الله قراره نحمد الرحمن اللي طيف ميادي جبل المطلوب سلمني بيادي من تقبة العروش قلت أشب الحرب باقي من شرارة أحمد الرحمن لطيف ميادي جبل المطلوب سلمني بيادي من تقبة العروش قلت أشب الحرب باقي من شرارة كل فارس ما تردد في جهادي وانا فارس ما تعثر بجوادي كن قدامه فروش يمنا الاطراف وام الاجاره احمد الله طيب امي عاد عاد الليل بادي عنقرين احمد علي عنقرين احمد علي طيفا يرادي حطه في راسه عروش واقرب له من صدره من زرار الذي ينشد وعاد الليل بادي عن قرين احمد علي طيفا يرد حط في راسه عروش واقرب الاحلام صدره من زراره استمع مقول لك يا ابو جهادي زاد وزن طيف في الميدان زاد يرعش البدار حوش لا يميل القصر ويحطم جداره الذي ينشد وعاد الليل بعد عن قرين احمد علي التقم شعار من بعد المغيبه التقم شعار من بعد المغيبة كل شاعر قال أنا عندي كتيبة والمساعد والمدير لو عزمنا داق شوبة بالخفار التقم شعار من بعد المغيبة كل شاعر قال أنا عندي كتيبة والمساعد والمدير لو عزمنا داق شوبة بالخفار نعرف الطيب ونسمع المطيبة كلهم شبان ما غيرنا شيبة لكن اقدامي تسير لو مشينا من سفارة لا سفارة شعر من بعد المطيبة كل شاعر قال انا عندي كتيب اسمي ساعد والمدير عزمنا داق شوبة بالخبر نعرف الطيب ونسمع اللطيبة كلهم شبان ما غيرنا شيبة لكن اقدامي تسير لو مشينا من سفارة لا سفارة الجاب الخفر نعرف الطيب ونسمع اللطيبة كلهم شبان ما غيرنا شبار ابن جابر هذه الليلة غريبة أهبهم شعار قدامي مصيبة والله انعدي بخير أغوي الرجال عن بيبان داره يا ابن جابر هذه الليلة عجيبة أهبهم شعار قدامي مصيبة والله انعدي بخير أغوي الرجال عن بيبان داره ويأخذ نصيبه فالمسافة البعيدة والقريبة شد حيلك يا البطير رد مقدوم في الحجارة بالحجارة الليلة غريبة منهم شعار قدامي مصيب والله انعدي بخير بغوي الرجال عن بيبان دار كل شاعر لازم ياخذ نصيبه في المسافة البعيدة والقريبة شد حيلك يا بطير رد مقدوم في الحجارة بالحجارة كل شاعر لازم ياخذ نصيبه في المسافة البعيدة والقريبة شد حيلك يا بطير رد مقدوم بالحجارة
نحمد الله هانت العقدة الصعيبة، ميكروفون الشايب تكلم غليبة، فايدة عندي كثير واعتبرها من مصاريف التجارة. نحمد الله هانت العقدة الصعيبة، فايدة ميكروفون الشايب تكلم غليبة، فايدة عندي كثير واعتبرها من مصاريف التجارة. والله تطورنا يا عم. يا ابن محيص والمقف رهيبه، وانا خاب روسنا روس صليبه، كل نجم له ظهير والصداره دايم له للصداره. العقدة الصعيبة، ميكروفون الشايب تكلم غليبة، أنا عندي كثير واعتبرها من مصاريف التجار. أي ابن حيصة والموقف رهيبة، وانا خاب الروس عروس صليبة، كل نجم له ظهير والصدارة ما له الا للصدار. يا ابن الجابر شف سميك وش يجيبه، كنا تجري على كفوفه جنيبه، شعرتها متعسير معنويه ما تجل من جداره، معنويه ما تجل من جداره. يا ابن الجابر شف سميك وش يجيبه، كنا تجري على كفوفه جنيبه، شعرتها متعسير معنويه لم تجل من جداره، معنويه لم تجل من جدار. العقل لجابه عزك من يجيبه، والمدى لطال وقف عن جانبه، فن ذا الموقف عسير والمدير يقود باسمه من الإدارة. يا ابن جابر شمس يقود باسمه من الإدارة. انبلش يحيى مع الشايب وجيبه، أخذ مصروفي مع مصروف جيبه، قال أنا شايب كبير والضمان لها حسابه في الوزارة. أجل الله صدق. شفت محرك الدين المغرب صلاة صدق وجيبه، واخذ مصروفي مع مصروف جيبه، قال انا شايب كبير والضمان لها حسابه في الوزارة، والضمان لها حسابه في الوزارة. شهر ده 30 وله 9 انبسطوا جانبي بالزلمنيبه، ما قفني ارفع مقامي واقتني به، لو مي اجناح لطير واسبق الطيار في رحلة مطارة. انبسط جانبي بذل منيبه، ما قفي يرفع مقامي واغتني به، لو مع جناح لطير واسبق الطيار في رحلة مطار. في ضواحي نجد ليل عوي ذيبه، الحقوني يا مطير ويا عتيبه، يا عتيبه يا مطير. اللهم صل على يا عتيبة يا مطير، تاهل في الليل تاهل مسرى وفوت عن ديارة، تاهل مسرى وفوت عن ديارة. نواحي نجد ليل عوي ذيبة، الحقوني يا مطير ويا عتيبة، يا عتيبة يا مطير. ساليا بالليل فوت عن ديارة، ساليا بالليل فوت عن ديارة. مصر يبنى على قوة عتيبة، والقدم لشاشة ما كل المشيبة، سير يا الجمال سير وانتبه يقوى الدليل عن قصارة. إضاحي ليل عوي ذيبة، الحقوني يا مطير ويا عتيبة، يا عتيبة يا مطير، تايه الليل فوت عن ديارة. القصر يبنى على قوة عتيبة، والقدم لشاشة ما كل المشيبة، سير يا الجمال سير وانتبه يقوى الدليل عن قطارة. ثم زالت مزوح عجيبة،
وانعتقنا طاحت قصور اللكيبه ما بديت اجرع حرير جيت اعلم كل طالب باختباره جيت اعلم كل طالب باختباره حظكم ما زالت مزوح عقيبه وانعتقنا طاحت قصور اللكيبه ما بديت اجرع حرير جيت اعلم كل طالب باختباره جيت اعلم باختباره جيت اعلم كل طالب باختباره حظكم ما زالت مزوح عجيبه وانعتبنا طاحت قصور اللكيب ما بديت ازرع حرير جيت اعلم كل طالب باختباره جيت اعلم كل طالب باختباره حظكم ما زالت مزوح عجيبه وانعتبنا طاحت قصور اللكيب ما بديت ازرع حرير جيت اعلم كل طالب باختباره جيت اعلم كل طالب باختباره حظيت ازرع حرير جيت اعلم كل طالب من أمامي شبت النار اللهيبة ما دريناه تردد ولا هيبة بين شر وبين خير كل ما ولت يثارة جت يثارة يحمد علي شد الحزم يا الكف الأيماني ولا تكب الوقت لمذبي وميماني فطيوفهم تطف طوفان بحرا في ظلمة من جنايبه طوفان بحرا في ظلمة من جنايبه يا علي شد الحزم يا الكرب ويماني ولا تكب الوقت لمذبي وميماني فطيوفهم تطف طوفان بحرا في ظلمة من جنايبه ذليل قلبي لا شك خوفا ولا ايماني من حيث ما قبلت بشعر ما ايماني متعدي الوصف عندي جناب الله خيرا من جنايبه اشد علي شد العزم من قلب الايماني ولا تحب الوقت لم تبي ولا ايمن ولو فهمت طف طوفان بحرا غير ظلمة من جنايبه ذليل قلبي لا شك خوفا ولا ايماني ما قبلت بشعر مهيمن متعدي الوصف عندي جناب الله خيرا من جنايبه شفا من يهمني تقبل مصفين والمقف مضمني واللي حضر يشوف يقدم حسن مسعود وبرمحي صنايب يقدم حسن مسعود وبرمحي صنايب لا شفا من يهمني ولا قدم صفين والمقف مضمني واللي حضر يشوف يقدم حسن مسعود وبرمحي صنايب حسن مسعود الليلة يا ابن محيص لا تقف وتحزني ما دام راسي في البقا ومطيف ينباني لو نوصف الوصف كنا وصفنا البحر لا ضق شعايبه الحمد لله ليس بمن يهمني لا قدم صفينا والمقف مضمن ولا حضر يشوف ابن حسن مسعود وابن محيص نايب الليلة يا ابن محيص لا تقف وتحزني ما دام راسي في البقا ومطيف ينباني لو نوصف الوصف كنا وصفنا البحر لا ضاق شعايبه لا حق شعايبه ذاك العلم نبني فم طيف موجود وفم ميداني ينثني خطف البنا خطف طاح المصايب هد حيله في مصايب طاح المصايب هد حيله في مصايب يا ابو جهاد انا ذاك العلم نبني فم طيف موجود وفم ميداني ينثني طاح المصايب هد حيله في مصايب ميداني ينثني خطف المنا خطف على المصايب هد حيله في مصايب اي اللي وصفت البحر ميدا صلك واعتني من راس طور حل فيه التاجر الغاني ونايف الشعوف تحذر وطيح المرادي من حنايبه يا ربي جهادنا نباك العلم نبني فالطيب موجود الوحف الميدان ينزل ويقدر الحلو الليل غايب في
علمه ان قالنا ذا الليل غايب يقول يحيى الحسن ما بشي غشني الا صدقك تاجرا بالمال غشك ويقدر الحلو في علمه ان قولنا ذا الليل غايب يا موري اضلع الدوال ابطال عدني من حيث مات الهبلي بالنار ودني ما عندي الظروف شايب ولكن المشاكل من عجايب يا بوري يا ضيوف جمال مجال عدني من حيث ما يلهب لهي بالنار والدين ما عندي الظروف شايب ولكن المشاكل من عجايب ويقدر الحلو إذا بأن يقول هذا الليل غايب يا بوري يا ضيع تمر من طالع الدني من حيث ما يلهب لهيب النار والدن ما عندنا الظروف شايب ولكن المشاكل من عجيب أن قالنا ذا الليل غايب يقول يا يحيى الحسن ما بشي غشني إلا صدقك تاجرا بالمال غشك ويقدر الحلو في علمه أن قولنا ذا الليل غايب يا موري اضلع الدوال ابطال عدني من حيث مات الهبلي بالنار ودني ما عندي الظروف شايب ولكن المشاكل من عجايب يا بوري يا ضيوف جمال مجال عدني من حيث ما يلهب لهي بالنار والدين ما عندي الظروف شايب ولكن المشاكل من عجايب يا بوري يا ضيوف حصل ما بشي غشني الا صدقك تاجر من المال غشك ويقدر الحلو اذا بان يقول هذا الليل غايب يا بوري يا ضيوف عدني من حيث ما يلهب لهي بالنار والدن ما عندنا الظروف شايب ولكن المشاكل من عجايب خلك معي حتى العرب جنبك وحدني واندرتني في مظلمة لو قاف صدني ابني لك الحروف واللي يوقف ضدنا مبني نصايب خلك معي حتى العرب عندك وحدني واندرتني في مظلمة الأيام صدًا أبني لك الحروف واللي يوقف ضدنا نبني نصايب بالله يا طبيعة لم جمعك والله لا شيء يحدك عيوني لا تشوف ومن رفيق طيب يهدني عصايب خلك معي حتى العرب جنبك وحدني واندرتني في مظلمة الأيام صدًا أبني لك الحروف واللي يوقف ضدنا نبني نصايب معي حتى العرب ينبذ وحدني واندرتني في مظلمة الأيام صدًا أبني لك الحرب واللي يوقف ضدنا نبني نصايب بالله يا طبيعة لم جعل مدني وظلم والله لا شيء يحدك عينها تجف وعي رفيق الطيب يهدني عصايب خلك معي حتى العرب جنبك وحدني واندرتني في مظلمة الأيام صدًا أبني لك الحرب واللي يوقف ضدنا نبني نصايب بالله يا طبيعة لم شعار ودني وقلهم والله لا شيء يحدك عيوننا تشق وعي رفيق الضيب هيدني عصايب وبشا
شراب طيفه والخطر سماحي لو قاعد الى الصباح ناجع الما والرجل ما من بحور ناجع الما والرجل ما من بحور والله يا جنوب ما لبانا روحي وشراب طيفه والخطر سماحي لو قاعد الى الصباح ناجع الما والرجل ما من بحور ناجع الما والرجل ما من بحور خولت برق الما يا لوحي والمعاني تشرح الخاطر جروحي راح وقت الهم راح والسعد من كل برج شاع نوره يا جمال ما نبغانا روحي وشروط طيبه من خطر سمح جلسنا للصباح نازع الماء والرد الماء من بحور كل ما خولت برق الماء يا لوحي والمعاني تشرح الخاطر جروحي راح وقت الهم راح والسعد من كل برج شاع نوره والله يا جمال أخبارك يا أحمد ألم دم طموحي صباح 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 شربنا وانطلبت الشورف بشرب المشور وسلمنا بالله أتراك سواحي أخبارك يا أحمد علي من طموحي صباح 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 وانطلبت الشورى فبشرب المشورة وانطلبت الشورى فبشرب المشورة لو سهروا بسموحي وغالك يا أحمد علي صباح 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 وانطلبت الشورى فبشرب المشورة ملتقى صف مطرب من شف روحي اسمع النبي ووحي طيف يوحي من جناح في جناح ما عاد الا يفقد الشعر شعور انك لا اقرب سموحي وانظرك يا احمد علي ما طموحي صدح صفك صباح وانطلبت الشورى فابشر بالمشورة ملتقى صف مطرب من شف روحي اسمع النبي وصحي طيف يوحي جناح بجناح ما عقل لا يفقد الشعر شعوره لو سهرنا كلنا نربي سموحي واخبارك يا احمد علي دمنا طموحي صبح اعصابك صباح وانطلبت الشورى فابشر صبح عصامك صباح وانطلبت الشورى فبشر بالمشورة انت قاصف امطر من شف روحي اسمع النبي ووحي الطيف من جناح في جناح ما بقى لا يفقد الشعر شعور استعنا بالذي قد عانى نوحي سبحان الله كنا يقرا دمتي في جال لوحي ما نذري بالبطاح صوتنا ما نقول علمنا ما نقول في صوت وصورة علمنا بعلمه في صوت وصورة استعنا بالذي قد عانى نوحي كنا يقرا دمتي في جال لوحي ما نذري بالبطاح والخبر ما نقول في صوت وصورة ما نذري بالبطاح علمنا ما نقول في صوت وصورة علمنا ما نقول في صوت وصورة استعنا بالذي قد عانى نوحي كنا يقرا دمتي بها لنوحي ما نذري بالبطاح والخبر ما نقول في صوت وصورة علمنا ما نقول في صوت وصورة والخبر مرة جدا ومرة مزوحي والمعاني وزنها يرجح رجوحي وقف البطل وطاح وانشهر قدام جمهوره قصورة الذي قد عانى نوحي كان يقرى دمتي في الدار مرة جدا ومرة مزوحي والمعاني ترجع يرجح رجوحي وقف البطل وطاح وانشهر قدام جمهوره قصوره